السلام عليكم، عاملين ايه؟ فيديو جديد. ده تاني فيديو بعد الغيبة. الساعة دلوقتي 12:30. النهاردة برضو مغيمة شوية، وعندي ميعاد مع دكتور سنان. عندي حشو ضرسين تقريبا او سنتين، مش فاكر والله قال ليه. فاحنا دلوقتي رايحين الميعاد ده. طبعا جينا من بره. اول ما جيت معرفتش اصور بسبب ان انا كنت بتبنج. انا لغايه دلوقتي لسه بتبنج، يعني الجزء ده لسه مش حاسس بيه كويس. فالفيديو ده انا عامله طبعا الحاجه اللي جات لي جوه الصندوق ده. دلوقتي مفروض انا جايب اكل تيك اواي، طبعا حاجه انا بحبها، كلنا يعني بنحبها، هي الشاورما. بس الشاورما دي شاورما اللي متبلها واحد مصري. طبعا هما اللي شغالين في المطعم عرب، معظمهم عرب، مصريين وتونسيين. ف دي شاورما فراخ ودي شاورما لحم ضاني. المشكله هنا في انجلترا ان معظم محلات الشاورما بتبقى شاورما تركي، اللي هو الدونر كباب والحاجات دي، بيبقى طعمها مش قد كده. بس لما جربت من الناس دي الشاورما بتاعتهم جميله جدا. فانا دلوقتي هاكل ونفتح البوكس ده مع بعضينا. البوكس اهو، اللي جوه البوكس هو البوكس الصغير ده، يعني ده جاي في بوكس قد كده. كنت عايز اشتريها من فتره، بس طبعا الفلوس ما كانتش مكفيه معايا. دي DJI Air 2S درون. جبت درون للقناه. طبعا حاجه كده ولا هي اقل حاجه ولا هي طبعا حاجه عاليه، حاجه كده ايه في الوسط، اللي هي برضو تساعدني في ان انا اخد شوتات كويسه للفيديوهات. وزي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات اللي انا ناوي اطور من القناه. طبعا اشتريناها وهنعمله انبوكسنج دلوقتي سوا. السكينه بتاعت الفيديو اللي فات لو فاكرينها. يلا نفتحها سوا بسم الله. دي الاكسسوارات بتاعتها، ودي الشنطه اللي بتيجي مع الدرون. طبعا كل حاجه جوه. خلينا بقى نفتح الشنطه دي بسم الله. طبعا هي دي الدرون، هي صغيره، يعني انا حاسس ان انا طالب مني. لو الاير 2S وزنها كده وحجمها كده، فانا الصراحه مش عارف الميني المفروض تبقى قد ايه. طبعا دي اكسسوارات برضو. ده الريموت. فانا عايز اطير الدرون النهارده. طبعا ركبت الريش، ركبت كل حاجه وخلاص، يعني عايز اطيرها. فجبت SD كارد بتاعي بتاع الكاميرا بتاعتي عادي. قلت ده هيخش في الدرون، بس لما فتحت لقيت اللي هو محتاج كارتة زي كارتة الموبايل اللي هي المايكرو SD كارد. فانا طبعا ما عنديش مايكرو وما عنديش غير دي، فانا هطيرها يا بكره يا بعده. برضه النهارده الجو مش حلو. الجو النهارده اسوأ من امبارح. فالجو النهارده فيه سنة هوا وانا خايف على الدرون، فربنا يستر. فانا هطيرها حاجات خفيفة، وممكن يوم تاني نطيرها اكتر. طبعا الدرون اهي وادي الريموت. فاحنا دلوقتي هنطيرها. واول ما تشتري الدرون انت لازم تنزل على التليفون بتاعك برنامج للDJI، برنامج اسمه DJI فلاي. طبعا البرنامج ده مهم جدا. انا هنا في اماكن ما اقدرش خالص اطير فيها الدرون، حتى المكان اللي انا فيه اقدر اطير الدرون بارتفاع معين. وهنا هو بيقول لي المكان اللي انا فيه لازم اخد حذري وانا بطير في الدرون. فانا ليا ارتفاع معين اللي انا اطير الدرون بتاعتي فيه. فهي كده مستعده. انتوا طبعا سامعين صوتها مزعج جدا. فيلا بينا. طبعا في حاجة مهمة لازم تعرفها لما تشتري درون. بس خلينا الاول نروح مكان كده هادي ومكان كويس نصور فيه. جينا مكان هادي شوية، مكان هادي جدا مفيهوش رقم نفر حرفيا يعني. ففي حاجة مهمة لازم تعملها قبل ما تشتري درون، وهي انك تقدم على رخصة ليها. هي طبعا لها رخصتين مش رخصة واحدة، فانت لازم يكون معاك رخصتين. او رخصة اسمها اوبريتور ID، والرخصة دي بتبقى لصاحب الدرون او للدرون ذات نفسها، ودي بتبقى باسم صاحب الدرون يعني باسم انا. ولازم يكون معايا رخصة تانية وهي اسمها فلاينج ID، والرخصة دي لأي حد عايز يطير الدرون، تبقى ليا انا ولأي حد عايز يطير. فانا مراتي معاها
فلاينج اي دي، وانا معايا فلاينج اي دي ومعايا الاوبريتور اي دي. فيلا ناخده شوت جميل. انا جاي هنا مخصوص عشان اطير الدرون، عشان تطير الدرون هنا في اليو كي عقيم شويه، حرفيا عقيم. فكده احنا الفيديو بتاعنا انتهى، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. الفيديو الجاي هو فيديو لطيف انا قربت اخلصه، فما تنساش تعمل لايك واشتراك وكومنت، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. وادخل تابعنا على الانستجرام.